Salut mon frère, comment partir au stade? Sorry, I don't understand. I speak just English. Ah, me no English. English, French. Me French. English just 1 2 3 viva l'Algérie. بتحكي عربي؟ ايوه، بغى يقرصني. بغا يقرزني، هذا واقيلا البودي تاعهم. شريكي انا موسوس، غير كوبيها وما تصرنيش بزاف. تفضل، انت شو بدك؟ حاب نضربها ابيوكي من ال tribune direct. انا ما فهمت عليك. راك تقعد بيا يا اخو، ماشي دوك قلت لي نفهم العربيه. نعم، انا بحكي معك عربي. شريكي عييتني عبا، كانوا عندي شويه énergie قلت نروح بيهم لل stade à pied، دوك c'est bon بطلت نروح في ال car يا اخو. وين l'arrêt؟ شو هذا l'arrêt؟ L'arrêt يا اخو، ما تعرفش l'arrêt يا اخو؟ Terminus, receveur, avancer l'arrière، راك تعرف دبزه. اه، قصدك ال box box. اختك ماشي يا اخي، انت معقد. شو شريكي، انا معقد مقرمد، انا مهبول شريكي، انا كاع انا مريض. انت شو اصلك؟ تزاير يا اخو. Oui portugaise، كاش مرقاز ولا؟ يا اخي هذا حرام. شو شريكي، قلقتني باش نكوبيوها، نجيك من الاخر يا اخو. كيف اذهب الى الملعب؟ من هنا. تعرفش تقول من هنا من الاول؟ وانت يا الحمار ما تعرفش تهضر بالفصحى من الاول.